مرحبا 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 أثر الرسول، مرحبا شعر الرسول، مرحبا أثر الرسول، مرحبا شعر الرسول، مرحبا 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 يا مرحبا يا زائرا شعر النبي. كن عند كشفك للغطاء معظما يا زائرا شعر النبي. كن عند كشفك للغطاء معظما متطيبا متباركا متعطرا متأدبا ومعظما ومباركا. مرحبا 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 يا زائرا شعر النبي، يا لامسا أثر النبي، يا لامسا أثر النبي. كن ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك معظما متطيبا متعطرا ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول وجدوا الله توابا رحيما. نحن نقول جاءوك ولكنه أتى بروحانيته صلى الله عليه وسلم. على الخدين ودخل الأثر ودخل معه النور ودخل الأثر ودخل معه السرور ودخل الأثر ودخلت معه البهجة والأنس ثم الحبور. دخل الأثر ودخلت معه روحانية النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. روحي لك الفداء يا رسول الله، أبيع عمري مقابل هذه اللحظة. كيف نترجم؟ كيف نقول؟ ما عندي كلام. وددت أني ما وقفت بينكم، وددت أني بقيت أنظر إلى هذا الأثر على أمل أن يشرفنا الله أيها السادة، أن يشرفنا الله برؤية هذا الحبيب وشفاعته. والله يا إخوان نعيش على هذا المعنى ونؤمل أن الله يفعل. هو أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين، وهذا العمر أمضيناه على حب الله وحب حبيبه صلى الله عليه وسلم وعلى خدمة دينه مع الاعتراف بالتقصير. والله يا رسول الله والله أنت أغلى من حياتنا ومن وجودنا ومن آبائنا وأمهاتنا، أغلى من أولادنا، أغلى من أموالنا. الروح فداك يا سيد الرسل، الروح فداك، المال فداك، الولد فداك، النفس فداك، لأنك أنت سر الهداية وسبب التوفيق وسر رحمة الله إلى هذه الأمة. كيف نبادي لك بالمنن والشوق والحب؟ ما نستطيع، لكن والله نحبك يا رسول الله. وإذا آن أوان لقائك على الحوض
ما أدري هل يضيع منا الكلام كما يضاع منا الكلام اليوم. نريد أن نكون معك في النتيجة إن شاء الله. مرحبا مرحبا، نريد أن نكون مرحبا، نريد أن تشفى، نريد أن تمسك أيدينا إذا زلت بنا القدم. نريد يا رب بجودك وبفضلك وبكرمك سألناك باسمك الأعظم، إلا ما أكرمتنا بهذا الذي نؤمل. يا رب سألناك باسمك الأعظم وجود وجهك الأكرم، إلا ما أعطيتنا هذا الذي نؤمل من أن نكون مع حبيبك صلى الله عليه وسلم غير خزايا ولا نادمين ولا مغيرين ولا مبدلين. ونريد أن نكون بصحبة مشايخنا الذين حببونا إليك وحببونا فيك، وبصحبة والدينا الذين ربونا على محبتك وعلى الإخلاص لدينك.